تفتكر ليه الكورتيزون سبب من اسباب زياده معدلات الطلاق في مصر؟ اعوذ بالله، ايه الفن ده؟ هقول لك في الفيديو ده شويه حاجات كده عن هرمون في جسمك لو زاد ولا قل هيبهدل حياتك كلها. يلا توكلنا على الله. ناس كتير قوي بتترعب بس اول ما بتسمع اسم الكورتيزون. اوكي. بس اللي الناس ما تعرفوش ان الكورتيزول ده اساسا مش دواء، ده هرمون طبيعي جدا الجسم بتاعك بيفرزه. انت فاجئتني بالموضوع ده. الهرمون ده بيطلع من غده صغيره جدا موجوده فوق الكليه اسمها الغده القذريه او الادرينال جلاند. لو هنتكلم على سبيل الفوائد من الكورتيزون فهتلاقي دايما الصيادله والدكاتره بيقولوا جمله واحده مشهور بها جدا الكورتيزون، بيقول لك if the cause is unknown give كورتيزون، يعني مهما كان عندك اي مرض اديله كورتيزون وهو هيتعامل. الهرمون ده رهيب، ما بيعتمدش على حاجه بتيجي قدامه، بيطلع وقت الاسترس الشديد عشان يخفف عليك، وبيشتغل كمضاد للالتهاب والتورم، بيحسن حركه المفاصل، بيعالج الروماتيزم، بيظبط مستوى السكر والضغط. انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي. بس كل ده في الجرعات الطبيعيه بتاعته. لما نبدا بقى نعدي الجرعات الطبيعيه بتاعته ايه اللي بيحصل؟ يلا بينا. في مشهد كده اي صيدلي تقريبا في يوم من الايام شافه، تلاقي بنت جسمها رفيع وفرحها قرب وعايزه تتخن عشان يبان شكلها حلو قدام الناس وقدام عريسها، تاخد بعدها تطلع الصيدليه تدخل تقول له يا دكتور بعد اذنك انا عايزه ترياكتين وديكساميثازون. الترياكتين فاتح شهيه والتاني كورتيزون. تاخد الكورتيزون من هنا وفي ظرف اسبوعين جسمها كله بيتنفخ، وشها كده بيبقى زي القمر. لا مش بعاكس والله، هو الكورتيزون اصلا معروف انه بيعمل حاجه اسمها المون فيس، يعني بيخلي الوش زي القمر كده ومورد ونافش، والحمد لله الفرح يعدي على خير. هوب بعد الجواز بشهر ترجع تاني بقى لحالتها قبل ما تروح الصيدليه، والعريس هنا يقول لك انا اتغفلت فيروح مطلقها. هي الطالق راحت فين؟ الاستاذه ما كانتش تعرف ان الكورتيزون بيعمل حاجه اسمها صوديوم ووتر ريتنشن، يعني تقريبا بيسحب كل الميه اللي في جسمها وبيخزنها تحت الجلد. يعني نفخه الجسم دي اساسا مش تخن، دي ميه محبوسه، والوش اللي اتدور ده عرض جانبي اساسا من استخدام الكورتيزون، وكل ده بقى بيكون موقف، فترجع تاخد كورتيزون تاني عشان تتخن تاني. لغايه هنا ما بنوصل للجانب المظلم للاسف من الكورتيزون. استخدام الكورتيزون ده عمال على بطال بيسبب مصيبتين. اول مصيبه انه بيسبب لك مرض اسمه اديسون ديزيز، وده معناه ان الغده القذريه اللي بتفرز الكورتيزون في جسمك بشكل طبيعي وبالجرعات الطبيعيه بتتقمص، بتلاقيك عمال تاخد كورتيزون من بره عمال على بطال وكارف لها، مش معترف بيها ان هي مصدر الكورتيزون، فبتقول لك وانا يعني مش عاجباك، طب والله ما انا مطلعه كورتيزون وخلي الكورتيزون اللي انت بتاخده من بره ده بقى ينفعك. يا عليك ده انا بهزر. الفكره بقى ان العمليه دي irreversible، يعني الغده دي لو اتقمصت ما بتتصلحش. لو بطلت تطلع كورتيزون فانت الكورتيزون الطبيعي اللي بيطلع من جسمك مش هيطلع بشكل طبيعي تاني، وانت لو في اي لحظه وقفت كورتيزون من بره هتبقى كده خسرت كورتيزون يا باشا بره وجوه. الشويه الطبيعيين اللي كانوا بيطلعوا من جسمك عشان يخففوا عليك شويه ضغط ولا شويه الم ولا شويه التهاب ما بقوش يطلعوا خلاص، وبتضطر في الحاله دي انك تمشي على كورتيزون من بره طول العمر. المصيبه الثانيه بقى انها بتسبب لك مرض اسمه كاشنج سيندروم، وده بقى بيعمل كوارث اكتر بكتير جدا من الاولاني. لو هنتكلم على التغيرات الجسديه الظاهره غير زياده الوزن الغير منتظم، والجلد اللي بيبقى هش وبيتجرح باقل مجهود وما بيخفش بسرعه، وغير الاسترتش ماركس اللي بتظهر على البطن والصدر، وغير ضعف العضلات والوش المنفوخ، فبيعمل لك حاجه للاسف اسمها البافل هامب، ودي عافانا وعافاكم الله بتكون تضخم في دهون منطقه الرقبه، بتكون في اعلى ظهرك كده، بيكون ده للاسف ملحوظ وبيبقى منظرها مش لطيف. ولو هنتكلم بقى على التغيرات اللي موجوده في الجسم فبشكل ملحوظ زياده استخدام الكورتيزون في الجرعات العاليه بتعلي ضغط الدم، وعلى المدى البعيد لو الشخص ده مش مريض ضغط بيبقى مريض ضغط وبيرفع مستوى السكر في الدم، وبرده لو الشخص ده مش مريض سكر فبيبقى للاسف معرض انه يبقى مريض سكر بس من الدرجه الثانيه. بس بقالنا دقيقه كده بنتكلم وما قلناش ان الكورتيزون عمل حاجه غريبه كده تاني بعد البافلو هامب. يسكت؟ لا، مش انت اللي استهبلت وقعدت تبلبع كورتيزون، البس. الكورتيزون ده بيسبب نمو الشعر بشكل كبير جدا، وعرض جانبي ملحوظ جدا ومشهور انه بيعمل في الستات حاجه اسمها هيرشتيزم، وبيكون كمان من اكبر الاسباب اللي ممكن تخليك تحس باكتئاب وضغط. ده غير بقى تاثيره على المناعه. الكورتيزون بيوقع المناعه، لو جات لك اصابه باي بكتيريا او فطريات المناعه في جسمك مش بتشتغل والبكتيريا والفطريات بتخلص عليه، لان الكورتيزون بقى بيوقف المناعه دي خالص، وده بشكل غير مباشر خالص، كانك بتقول للبكتيريا والفطريات دي احنا اسفين على الازعاج ادخل اعمل اللي انت عايزه، يعني اي عدوى بسيطه ممكن تبهدلك. الخلاصه ان الكورتيزون ده سلاح ذو حدين، ينقذك في وقت ويضرك في وقت تاني لو استخدمته بشكل غلط. هو مش وحش بس هو مش ملاك، هو اداه قويه في الطب بس لازم نستخدمها تحت اشراف طبي ومتابعه دوريه للاعراض، ولازم يكون في الجرعات الطبيعيه بتاعته. فانت لو بتتفرج لغايه دلوقتي فانت شخص محترم ومتربي 38 مره، وانا بحبك عشان هتعمل دلوقتي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه وفولو على المنصات، وما تنساش انك لو نفسك في نصايح ومعلومات تابع شفوات.